هنا تلقى، هنا تلقى المواقف والعشير الزين الزين. هنا من حيهم اقلط ما يتشل ويميل، هنا تلقى الولا يتهيأ منهم دوم، هنا خلي الخليل اليوف ويا الخل، هنا يستغرب المضاف هاي الدار، يلقى ملوحة بالشايب وبالمطفيل، هنا تلقى، هنا تلقى الله حيهم ما لها قطاع، هنا خطارهم يتدلل الدليل، هنا من تجي تسمع بس حياك الله، هنا من تجي تسمع بس حياك الله، هنا من تجي تسمع بس حياك الله، هنا من تجي تسمع بس حياك الله. عسى مبارك، عسى مبارك، بس شوي الهدوء، هم هنا ما سكتون. رحم الله بس شوي. حسن صوتك حسن. تعال هنا حسن. يلا. يلا شباب قعدوا. انت صاحبي، انت صاحبي، انت صاحبي المثل الهوى عندي، المليح غزر بلسن الناس وملحك غزر بكبدي، اشملت بروح طاريك يا جنك ماي ويسير على البردي، عاشق غيرتك وشلون مثل ما يعشق الصايود الشبك والطير والطرادة والمردي، اللقمة تكض بصدرك لو من ربعك واحد جاع، اللقمة تكض بصدرك لو من ربعك واحد جاع، اللقمة تكض بصدرك. بسم الله، حتى بعد تبرون الذمة وانا ما بدكم الذمة. بس انت عم حول على قصرنا يا اخي نسوي بعد شو تسوي؟ كذا راح. مال العزيز الخام شلون؟ ترى طلب محسن مو طلب. اخي ايش قد عزيز الخال بقلبك ودك تخليه، بقد مبارة امك ليك نصحك خالك تباري، الخال ولو تجهب بعد 7 اميال تشتم ريحة امك بيه، الخال تشمه وتشتم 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 امك بيه، الخال تشمه وتشتم ريحة امك بيه، امك بيه، الخال تشمه وتشتم ريحة امك بيه، الخال تشمه وتشتم ريحة امك بيه، الخال تشمه وتشتم ريحة. هالشيء من نبض ديوان، خلينا نسمع، خليه يهوس. هالشيء من نبض ديوان. تعال يا محمد. وين ابو محمد؟ خليه. هالشيء من نطب ديوان.